And it's with phyllo. بسم الله. With the Phyllo. No, this is with the dough, flour dough. خلي لك اصاحبي. لا لا لا، صافي، انا والله الا كليت. No. No, too much. No. I want. بسم الله ياك. لا، صحيح. سلام. والله الا شكرا بزاف. صحاب. الله يحفظك. بسم الله، الله يعطيك الخير. واو واو، والله العظيم الا زبده، الله يعطيك الصحة، تبارك الله، الا واعرة واعرة ديال بصح. السلام عليكم الاخوان، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير، ومرحبا بكم في فيديو جديد من قلب مدينة فاس وبالضبط في ساحة بوجلود. هذا الفيديو الرابع الاخوان ولا الخامس عندي في مدينة فاس. يعني مستحيل نكمل ولا نحد الاكل ديال هذه المدينة هذه اللي هي تبارك الله معروفة بالاكل ديالها، عاصمة الاكل في المغرب. دابا غادي ندخلوا نديروا واحد الجولة خفيفة ظريفة في مدينة فاس لداخل في المدينة، وغادي نجربوا اكل الشعبي ديالها ونتعرفوا عليها ونعطيو الراي ديالنا فيه. وقبل ما نبدا الاخوان بغيت نشكركم بزاف بزاف على الدعم ديالكم، شكرا لكم بزاف بزاف صراحة، شكرا لكم من القلب. وما نطولش عليكم، يلا نبداو. السلام عليكم براشد. الله يحفظك براشد، يسهل عليك الله يخليك. احسن واحد الاخوان كيبيع السفنج هنا في المدينة القديمة ديال فاس، براشد. مرحبا. الله الا توحشنا السفنجات ديالك، الله يحفظك. الله يحفظك. بارك الله عليك. زهير بلديه. نعم. كنخدموا خدمة بلديه ما فيها لا بودر لا والو. حنا دابا هادشي دابا مالي قلال وشي شوية ديال الخدمة بلديه. والله الا توحشنا السفنجات ديالكم. مرحبا مرحبا بك. الله يسهل عليك. الله يحفظك. لالا عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الله يحفظك ابو راشد. عزيز وغالي، الله يحفظك. مرحبا. البليصه في المخفيه الاخوان. مرحبا. ضروري. دابا الاخوان غادي نمشيو لشي بليصه نفطروا ناكلوا هاد السفنجات هادو. والله صراحة توحشت السفنجات ديال البراشد. انا الاخوان هذا اللي غادي وهز هاد اللعيبة هادي فوق راسو ديال الناس، هادي كيدوزها في الدلالة، كيدوزها في الدلالة، يعني كيكون دايز هنا من اصحاب محلات ديال النحاس وكيبقاو يتزايدوا عليها، اللي بان له فيها ال plan كيقولوا نزلها وكيشوف وكيعطي ثمن. هذا هو البيع والشراء ديال اللي كيكون باغي يبيع شي بياسه ديال النحاس هنايا في الصفارين. دابا غادي ندخلو عند با عبد الله مولاتاي مع السفنجات بالبراشيد نفطرو. هانتوما معنا الاخوان في البلاصة الاخوان بالضبط ساحة الصفاري، وهذا الدرب زنقة المشاطين. كتجيو من هنايا نيشان، هي هذه القهوة ديال با عبد الله، هي هذه القهوة ديال با عبد الله. احسن با عبد الله مول اساي في مدينة فاس. مرحبا. والله الا توحشنا كويس داساي ديالك با عبد الله. الله يخليك صحيحتك. امور بخير. والله الا الحمد لله. الحمد لله. عاد كنت عند با رشيد مول السفنج اللي في المخفيه، قلت والله سندوز عند با عبد الله. رشيد، مزيان. قلت ندوز عند با عبد الله. الله يحفظك با. الله يسلمك، امور بخير. امين يا ربي امين. الله يفاجئها مع سيدي ربي. امين. كويس داسه الاخوان عند با عبد الله، داكشي يا سلام. هانتوما كتشوفوا العشوبه تبارك الله اكثر من 8 ديال العشوبيه كبا عبد الله. كاين نعناع، الشيبة، السلمية، مرد الدوش، كلشي ياه. الدوش العطرشه، اللويزه. تبارك الله داكشي غزال. اييه. اللي بغى الاخوان كويس داساي على حقه وطريقه يجي عند با عبد الله. والبليصه بالضبط الاخوان راكم شفتوا ساعة الصفارين، ندخلوا على الدريب ديال المشاطين، المشاطين تزيدوا واحد شوية على يدكم اليمين كتلقاو الدخيله ديال با عبد الله على اليمين، الخيوه ديالو. با عبد الله عطانا الدواقه، بسم الله. الله كيكة كترد الروح. الله يعطيك الخير ابا عبد الله. كويس ديالنا عاوتاني. انتم كتشوفوا الاخوان فين تلقى بحال هاد الدكه هادي فين؟ بسم الله. يا ربي سلامتك. احسن دكه الاخوان، الله يجزاك احسن كيكة داسي، واعرة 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 ديال بصح. السفنجات الاخوان ديال با رشيد، والله الا سفنجات واعرين. بابنا بسم الله. لحظة بسم الله. واو واو ما يمكنش الاخوان، داكشي واعر. با عبد الله اخوان تبارك الله راه قديم هنا تبارك الله. اييه. قول لهم با عبد الله شحال من سنة تبارك الله؟ ديال 69. 69. تبارك الله. 69 وانا في هاد ال domaine. مرحبا. عطيهم عطيهم. Okay. What is this? This This is the Moroccan donuts. That you fried in the Yes, yeah. In that huge Sweet. pan. Sweet. thing. Zwin. زوين. Zwin. Not زوين زوين. Would you like to say beautiful? Nice? ياك. واو. And it's with pillow. بسم الله. With the Pillow. No, this is with the dough, flour dough. خلي لك اصاحبي. لا لا لا، صافي، انا والله الا كليت. No, too much. Too. I want. بسم الله، ياك. لا صحيح. سلام. والله الا شكرا بزاف. صحاب. الله يحفظك. I will, maybe I will share. Just keep it next to you. Maybe I will share. When I get a cup of tea, because it goes really good with the coffee. كنشربوا مع اتاي، زوين كيجي. لا، كيجي واعر. But he's اخوان، غادي نديكم عند احسن واحد كيصوب الكبده مقلية في العشابين ميتشه، معروف تبارك الله، داكشي عنده واعر واعر ديال بصح. هنايا في العشابين، ساحة العشابين هي هذه، قبلت السينما القديمة، هي هذه السينما القديمة، وهذا المحل. السلام عليكم. ورحمة الله تعالى وبركاته. كيف الحال عزيز؟ كي داير؟ بخير؟ انا الله يحفظك، الله يسهل عليك، الله يحفظك. بخير. الله يحفظك، الله يحفظك. والله تبارك الله ناضي. مرحبا خويا، مرحبا. تريد ناس هذوك. سيد الناس. كبده. كبيده العجل يا سلام. ها. كبيده العجل. اه، كبده العجل، تبارك الله. طيب اخويا. اه. مرحبا. بسم الله، بسم الله، الله يعطيك الخير. واو واو، والله العظيم الا زبده، الله يعطيك الصحة، تبارك الله الا واعرة واعرة ديال بصح. الله يا اخواني الا واعرة. كاين شي صاد اخويا. تبارك الله، غزالة ولا غزالة. صحا خويا، صحا. خويا كي داير؟ بخير بخير. الله يحفظك. مرحبا، بسم الله خويا. الله يعطيك الخير. من علينا خويا. الله يحفظك، يسهل عليك. شوية ديال الحوش، شوية ديال الدجاج، الكبده. بسم الله. الله يعطيك الخير. صحتك اخويا. الاخوان، البصل ديالنا، كبيده ديال العجله الاخوان، هي تبارك الله شي كتبان ناضيه. بسم الله، نذوقوها بوحدها بعدا. الله تا واعرة الاخوان، واعرة واعرة ديال بصح. الله تا واعر. احسن كبده الاخوان، والله تا احسن كبده ديال العجل المقليه عند با ميتشه، المحل هنايا في العشاب هنا الاخوان، en face الهبطه ديال الباب كيسه، هي هذه الهبطه ديال الباب كيسه، en face ليها المحل ديالو هو هذا. اللي بغى ياكل الكبده مقلية على حقها وطريقها يجي عند با ميتشه، والله تا داكشي عنده واعر. ندوقوا الحوسة الاخوان، سريد الناس. داكشي واعر. والله تا واعر يا اخوان. سريد الناس، داكشي واعر، والله تا واعر يا اخوان. حتى لا ما ذاق كي داير الاخوان، خاب انا يا من وصفكم. تبارك الله داكشي واعر، البنه اللذة ما عندي ما نقول. دابا ندوقو دنيجلاس. والله والله فمي شوف اشوف ماشي زعما غيحس قدامي ولا شي حاجة، والله العظيم الا داكشي واعر. ربي تيحاسبك وكذبتي. والله العظيم هذاك الشيء واعر، الله يعطيك الصحة، الله يعطيك الصحة بميش يسهل عليك. والله تا اخوان هذاك الشيء واعر تبارك الله. مرحبا بسلامك، الله يحفظك. هو كيسلم عليكم يا اخوان كاملين، ها هو بوميتو كيسلم عليكم كاملين، الله يحفظك. الله يحفظك، لا يخطيك، الله يحفظك. والله يا اخوان داك الشيء لا واعر. نكملوا الوجبة ديالنا وندوزو اللي موراك. مرحبا بالمتفرجين، نهار كبير هذا. اللي جا للمدينة يجي يدور دويره، مرحبا به. الله يحفظك، لا يخطيك. رانا شاف نهار الحد بينيك، يلاه اجيو. ها هو كيقول لكم مرحبا بكم غير الحد، ولكن غير ربع ساعة. قال لكم نهار الحد مرحبا بكم ولكن غير ربع ساعة. غير ربع ساعة، يلاه جريو جريو. تبارك الله الاخوة، القلب الكبير داكشي كامل تبارك الله ب 25 درهم. صراحة البنة والثمن رخا. شكرا الله يحفظك، والرخا وكل شيء تبارك الله. سي الطيب العزيز، ها هو السي الطيب الغزال، كيف بقيتي؟ مزيان كلشي بخير الله يحفظك. هو مستحيل ندوز من هنايا وما نسلمش عليك. الله يحفظك، الله يطول عمرك، شكرا لك، الله يحفظك، الله يحفظك. مرحبا بكم عند السي الطيب. ها هو تبارك الله راه مفور داكشي مسخمم، مرحبا بكم. الدجاج مفور ها هو الحيمه. مرحبا بخوتي، الله يحفظك السي الطيب، يسهل عليك، الله يحفظك ان شاء الله، الله يحفظك. السي الطيب كما قلت لكم الاخوان، الله تبارك الله على داك الشيء غزال غزال، الكبده تبارك الله، الفريد، الدنجال، بزاف د الحوايج غزال. الله يحفظك، شكرا. تبارك الله داك الشيء كامل 25 درهم، وداك الشيء زوين ديال بصح زوين، ماشي زعما حيت كان قدامي والله حتى داك الشيء لا واعر ديال بصح. الاخوان جيو سيروا عند ميتشا، تهلا فيكم، وراه قال لكم مرحبا بكم عنده نهار الحد ربع ساعة فابور. نكملوا الجولة ديالنا الاخوان. اخوان وانا في العشابين تفكرت اليوم الحد على حسب السوق ديال باب القيصه، السوق ديال الطيور، تفكرت شحال هذيك كنت كنجي له وهذا، قلت ندوز مادام قريب ليا ندوز ندير لكم واحد الجولة خفيفة ظريفة فيه، واحد الدويره خفيفة في السوق، نوريكم الاجواء ديال السوق هنايا ديال الطيور في باب القيصه، ونكملوا الجولة ديالنا. السوق الاخوان ولا صغار بزاف، واش السوق كي كان شحال هادي، شحال هادي تبارك الله السوق كان عامر، دابا نتوما كتشوفوا الاجواء كي دايرة. فريخات هذا شحال دايرين؟ 600 درهم. هذا 30 درهم فريخات صغار يعني كيلو كلهم. هادي يسخرك اخويا. جينا اخوان عند با محجوب نتفكروا الايام. تبارك الله عليك با محجوب. الله يستر عليك. شي نصيص با محجوب شوية ديال الحمص له. با محجوب كنا كنجيو عنده في الايام الصغار ناخذوا. محمد كنا كنجيو عندك يا ودك ناخذ شوية الحمص. لا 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 اخوان كنا كنجيو عند با محجوب هنا ناخذ الحمص تبارك الله.. كويس ديال العصر. هانتوما الاخوان داكشي ناضي. بسم الله. راه هو اللي كيتصور كيبان لنا كياكل. هو كيتصور. داكشي ناضي. داكشي ناضي، يعطيك الصحة. جا السوق ديال الطيور هنايا في فاس، يجي عند با محجوبة هو. داكشي عنده ناضي ولا ناضي. هي هادي باب القيصر اخوان، شحال هادي كان السوق عامر تبارك الله، دابا شوف فيها شي شوية ديال الناس. مبقاش السوق كيعمر الاخوان كيما شحال هادي، دابا ولا شي شوية فيه. شحال دايرين اخويا؟ متيوه ب 80 وذكر 100 درهم. كلهم كنار هادو ياك؟ 150 درهم. يسخر لك اخويا. كيلو شحال؟ شحال داير اخويا الكيلو؟ كلشي كيتباع هنا في السوق الاخوان الطيور. سميت هذا فيشه فيشه الفيشه هذا الفيشه ناضي الوين في ناضي. هو دار اخوان السوق ديال الطيور مدينة فاس. ايوا دابا نكملوا الجولة ديالنا في المدينة خديمه لداخل. مستحيل يا اخوان تجيو لهنايا الفاس وما تاخذوش حليوه ديال مولاي ادريس. بسم الله، الله يعطيك الخير. كرم ديال الناس فاس. النوكه هادي النوكه ديال اللوز تبارك الله. هذيك الا وريتك حتى الخدمة ديالها نقولها. واه هذيك فيها باش تصور؟ انت شوف عندك ديال ال noisette وعندك ديال l'acajou وعندك ديال اللوز، هادو فيهم قوام واحد، فيهم البيض البلدي والزهر والمسكه الحرة، هادو كاملين كيتخدموا بنفس القوام. ماشي العكس ديال هذه النوكه ديال الكاوكاو، كتخدم هذه غير ديك البيض العادي الرومي، كتخدم ديك ديال الدرهم. عرفتي هذا انا نعطيك غير واحد par exemple خفيف ظريف غادي تفهمني دغيا دغيا. شوف غير اللون ديال هذا مع اللون ديال هذا غيعطيك فرق كبير. اللي هذا غير ديال درهم. لا شكرا. عندك هذا ديال درهم وهذا البلدي، هذا الرومي وهذا البلدي. اش كتخدم؟ هذا القوام ديالو دايرين 1000 درهم. القوام ديال هذا؟ ديال اللوز. وهذا دايرين 500 درهم. غير باش تعرف حتى الفرق كيفاش داير، 500 درهم ديال الفرق. ها انت ما عندك غير هاد الشكل، عندي بزاف ديال الشكيلات مازال. تبارك الله، داكشي واعر. مازال عندي ديال اللوز بالحامض، عندي اللوز بالرمان، عندي اللوز بال menthe، عندي واحد التخليطه زوينة ديال صحاب السكر اللي هي هذه. هذه التخليطه ديال صحاب السكر. هذه ما فيهاش، هذه فيهاش فيها حلاوة. zéro سكر. طبيعية ديال التمر والكرموس والزبيب، هذه هي الحلاوة اللي فيها. حتى فاش غادي تذوقها نتايا غادي تعطيك حتى المذاق. وعندي nougat وحده ما كيصوبها حتى شي واحد هنا في السوق، وحدي الواحد اللي انا اللي اخترعتها بيدي. انا نوريها. عطينا ندوقو منها اخويا، شوفوا كيفاش دايرة. الله يحفظك. هات بسم الله. بسم الله. هذه فيها جميع الفواكه الجافه، فيها اللوز و l'acajou وال noisette والكركاع والتمر والكرموس والمشماش والشوفان والزراع، هادشي كامل في هاد التخليطه هادي. التخليطه هادي. وهذيك التخليطه اللي قلت لك ديال واعرة والله الا واعرة. هادي شوف كنعطيك شي حاجة naturelle ما فيهاش، ما حلواش، اي واحد شوية، حيت هذيك الحلاوة ديال الطبيعي. فهمتيني؟ هي ديال الاخوان، هي هادي كيبان فيها داك الشيء كامل اللي مخلط فيها. زوينة، هضره منها ماكله ودواء. زوينة والله زوينة صحية. هذيك اللي قلت لك ديال صحاب السكر اللي هي هذه. نشوف. هي هذه. وهاد ال nougat هذه ديالاش انت في نظرك؟ ديالاش؟ ما عرفتيش. هذه ال nougat ديال القرعة الخضراء. ال nougat ديال القرعة. هذه اخترعتها انا. هذه اللي صوبتي انت؟ اللي صوبتها انا. غادي تبارك الله الاخوان، كاين. شوف قال لك سبع سحر فوق ولا يغلب. المحاشي سميتو؟ هذا البلاصة سميتها صمات العدود. لا البلايصه ديالك باش يجيو عندك. انت شوف معروف انايا بهذا ال panneau الكبير اللي فيه التصوير المالي وهذا التشكيلة. انتم الاخوان كي تخرجوا من بوطويل en face المحل ديالو هو هذا، en face اول واحد على اليمين. اول واحد على اليمين، الباب لاصقه على القيصريه. والباب لاصقه على القيصريه. هي هذه. مرحبا بكم عند خونا. بسم الله. واللي جا من الطرف ديالك وقال لي انا من الطرف ديال السي توفيق، نتهلا فيك اكثر من غادي. شكرا، بارك الله فيك. عطيني شوية شوية. صوبي. ناخذ شي شوية. شنو تبغي تصوب؟ صوب لي ال nougat وشي لعيبات معاها. كاو. درت شي طريق نادي. والله يا اخوان داكشي تبارك الله الا غزال. ندير شي شوية من هكا. داكشي تبارك الله واعر ديال الصح. عندكم الاخوان عند احسن واحد كيصاوب الطيحان في المغرب في مدينة فاس. عنده واحد الطيحان واعر ديال بصح، واحد الطيحان راه مستحيل تلقاه في شي بلاصة واحدة اخرى من غير عند با ناصر. داكشي واعر. با ناصر مازال باقي شوية. قالوا لا داني قالت لا يا انتم الاخوان احسن خبيزه عند با ناصر ديال الطيحان تبارك الله كي كتبان. ها هي كيفاش دايرة من الداخل. احسن واحد كيصاوب الطيحان في المغرب. ناصر في المدينة القديمة، في المدينة القديمة original. بسم الله داكشي واعر. بسم الله. انت ما تلعب كاع. والله اخواني احسن طيحان كليت في حياتي هو هذا. وقالوا لي عليها ما بغيتش نتغدى انا. واعر. هذا لا يردنا عن توجيه القراءة من الناحية اللغوية. قسما بالله يا اخواني من احسن الطيحان اللي كليت في حياتي هو هذا عند براسي. داكشي واعر ديال بصح. المنقول بالأساليب الصحيحة إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، لأن الرواية إنما تكون بعد ماذا؟ الوقت الاخوان من 6 العشية الفوق، يعني الا تعطلتي غير شوية راه ما تلقاش. تبارك الله داكشي انتم كتشوفوا. كتجي ضروري خصك تسنى واحد نص ساعة عاد باش تاخذ. عز عليا غير عز عليا مع الله داكشي لا واعر يا اخوان، واعر ديال بصح. والله الا رجع له. واو واو على بنا الاخوان فيه ما يمكنش، والله الا ما يمكنش. ضروري كتجي لهنايا خصك تسنى واحد نص ساعة هكايا عاد باش تحقق النوبة. هي من عند الله منزلة وأخذت نستمتعوا بهاد الخبيزه اخوان، ندوزو لهم وراء. ولا رأي له. والله اخوان الا من احسن الطيحان اللي كليت في حياتي. طيحان ديك خبيزه الاخوان ب 17 درهم، 17 درهم باش كدير صراحة واعرة واعرة والله تا واعرة، ورخيصه وزوينه بنينه. البلاصة بالضبط الاخوان جات في الرصيف فرحبة التبن تحت طونيك. طونيك راه كلشي كيعرفو، بو ناصر تا هو راه غني على التعريف راه كلشي كيعرفو. فرحبة التبن صبطوا على الدريجات ديال رحبة التبن تلقاو بو ناصر راه معروف. شوف الاخوان داكشي يا سلام، الدروبه كي دايرين. دخلوا مع الدراري دابا نشوفوا كيفاش داير الدروبه، كيفاش دايرين الاخوان. شاد الدرب هذا نطلع ندخلوا نشوفوا كيفاش داير من الداخل. سير دور على اليمين. ها؟ سير دور على اليمين كتخرج. الله يحفظك شكرا. الدروبه هذا تبارك الله. واو على درب واو. السلام عليكم. عليكم السلام، كي داير وين؟ مساء عليك بخير. دابا تخرج ما تدخلش هكا. سير ادخل بحالك هذا باش تخرج الشارع. ندخل اخرج على اليمين. الله يحفظك. كاين واحد مولات الحلوى عاوتاني تما كتبيع داكشي ديال الدوزات ديال بلدي وداك الشيء، بغيتي تشوف الجلابه. الله يحفظك الله يسهل عليك. والله الا واحد البرودة كاينه في الدروبه. هذيك كلمة ربانية. والله الا كلمة ربانية. دابا ملي تكون جاي من الشانطي يدخل هنا يبقى برودة. والله عرفتي مع الحرارة برا في الطريق ودخلت لهنايا حسيت راسي بحال طفيت. الحمد لله بالصحة والراحة. الله يحفظك شكرا بارك الله فيك الله يسهل عليك. الله يرحم الوالدين. الله يحفظك العزيز شكرا. درياب عندكم العزيز هنايا. الله الا تبارك الله غزال. الله يحفظك الله يسهل عليك شكرا. دريب يا اخوان ما عرفتي راه ضيق ضيق ديال بصح. شوف شوف كيفاش كيبان لكم ضيق ديال بصح. انا تلاقي سنوات السيد هذا راه بالسيف باش دز. لكن الله صراحة واعر واعر داكشي الاخوان، قسما بالله الا داكشي واعر. شوف كيفاش داير الاخوان هنا، شوف واو تبارك الله. شوف الديور من الفوق تقريبا ملاقيين كاينين من بعد الخشب هذا البني كيفاش داير قديم. ها انتم يا اخوان غير بالحجر طالع. واو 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 داكشي واعر واعر ديال بصح. الله الا واعر تبارك الله. هذا اش كيعجبني انا بطل المدينة القديمة الاخوان، غير على هادشي هذا قسما بالله كيعجبني ندخل وسط المدينة القديمة نتوغل لداخل ما نخرجش، نبقى غير في وسط المدينة كندور. والله حتى السعادة وما كتحسش بالوقت كيفاش داز. ها انتم الدروبه كيفاش دايرين، درب هنا كيفاش داير، درب هنا عاوتاني كيفاش داير. بقيتش كنبيع. الحلزونه يما. نديرو شوية ديال الحار. داكشي واعر. حمص طبيعي كرفاسه. والله الا واعر. وكل وشوف الماضي. اللي بغى الحمص الاخوان يجي الباب في ساحة الزريفي حدا الطاكسيات. كل يوم المذاق والحمص كي داير. والله الا واعر ديال برا. لا لا والله الا واعر. الا شربتي ببوش حاجة اخرى. كدير الببوش ياك؟ ضروري المحل. نذوق المريقه ديالو. ذوق شرب بالحق. سريا قول سريا. المريقه مع الشبع، الا مع الشبع. فين بغيتي في اي بلاصة غير اللي بغى الببوش يا اخوان ولا الحمص يجي عند خويا الزريفي هو هذا. اللي بغى شي حاجة مرحبا. البلايصه هي هذه مفتوحة حدا الطاكسيات صغار. هو فاس عند الزريف. داكشي واعر.